يا مساء الفل يا شباب، يا رب تكونوا بخير. النهارده يا شباب انا جاي اتكلم معاكم في توبيك انا بعتبره مهم، والسبب في كده ان بيجيلي اسئله كتيره جدا بخصوص التوبيك ده، وشباب كتيره جدا فاهمه الموضوع بشكل خاطئ شويه. فبالتالي انا حابب النهارده اوضح لك كل حاجه بحيث ان انت تستوعب المعلومه كامله فتبقى فاهم وانت بتاخد اي قرار. فطبعا عايزك تركز معايا لحد الاخر عشان ان شاء الله هتطلع بمعلومه مفيده. بس طبعا قبل ما ابتدي الفيديو ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للشانل وتفعل زر الجرس، وطبعا تقول لي رايك في الاخر في الكومنتس وانت حابب تستخدم انهي حاجه في اللي هتكلم عنهم النهارده انا جاي اتكلم معاك في مقارنه بسيطه جدا ما بين حاجه اسمها فاير بيز وحاجه اسمها سوا بيز. ولو انت مش عارف ايه الاثنين دول، فمن الاخر كده لو انت بتنشئ برودكت وما عندكش باك اند معموله خصيصا عشانك، فممكن تلجا ان انت تستخدم حاجه منهم عشان مثلا تعمل حاجه زي الاوثنتيكيشن، حاجه زي تخزين البيانات، تخزين ملفات والى اخره. ممكن تستخدمها بشكل مباشر. فطبعا في سؤال مهم جدا بيتسال، هو انا المفروض استخدم انهي واحده فيهم؟ فانا حابب اقول لك على اساس ايه انت ممكن تبتدي تحدد انهي واحده في الاثنين اللي مناسبه ليك. مبدئيا كده مفيش اجابه واحده، بمعنى يعني مفيش حاجه اسمها استخدم الفاير بيز دايما او استخدم السوا بيز دايما. لو حد قال لك دايما استخدم سوا بيز يبقى هو لسه برضه مش فاهم شويه، او استخدم الفاير بيز بس يبقى هو برضه لسه مش فاهم شويه. ليه بقى؟ لان مبدئيا في عوامل كتيره بتدخل في ان انت تحدد انهي تول المناسبه ليك. رقم واحد الخبره بتاعتك، بمعنى انا دلوقتي شخصيا كثروت يعني بميل اكتر للفاير بيز. ليه بميل اكتر ليها؟ لان انا اتعاملت معاها كتير جدا، فبالتالي انا عارف كل حاجه بخصوص الفاير بيز تقريبا. يعني عارف المشاكل اللي بتقابلني، عارف الكود اللي انا بستخدمه لو حبيت اعدل فيه بعدل فيه فين والكلام ده. مش مضطر ان انا اروح اتعلم الحاجه دي او اشوف الحاجه دي بتتعمل ازاي. طبعا في حاجات بنساها لكن سهل ان انا اتذكرها لان هي عدت عليها قبل كده. فبالتالي ده عامل مهم جدا لان ده هيخليني مرتاح اكتر وانا بكتب الكود. تمام، دي نقطه انا بحطها في دماغي دايما لما باجي اقرر انهي واحده فيهم. النقطه الثانيه هي البرايسنج، الكوست بتاعي ده عامل رئيسي. يعني انا في بعض الوقت بستخدم الفاير بيز واعمل سويتش على سوبا بيز بعدين. هل ده ممكن يحصل؟ طبعا ممكن يحصل، ودي هنتكلم عليها في الاخر، ودي نقطه مهمه جدا جدا جدا. اتمنى يعني تكمل الفيديو لحد الاخر عشان تفهمها. انا دلوقتي مثلا عندي الفاير بيز، خلي بالكم مفيش حاجه اسمها خدمه مجانيه بالكامل سواء الفاير بيز او سوبا بيز. والناس اللي بتقول لك الفاير بيز ما بقتش مجانيه، هي ما كانتش مجانيه من الاول اساسا. الفرق دلوقتي ان الفاير بيز في بعض الخدمات بقت بتجبرك ان انت تدخل بيانات الدفع بتاعتك الاول قبل ما تستخدمها. مش هتسحب منك فلوس لكن هي بتقول لك دخل البيانات دي. فبالتالي في بعض الخدمات اللي في الفاير بيز، مش كلها، لازم تدخل بيانات الدفع. زي مثلا الاستورج. يعني لو بصيت معايا على الاستورج هنا اهو، الاستورج عشان تستخدمها لازم تدخل بيانات الدفع، مع ان هو قايل لك ان انت معاك 5 جيجا بايت بالمجان، نو كوست اب تو 5 جيجا بايت، مع انك هتدخل بيانات الدفع لكن ملهاش علاقه يا شباب. عشان كده الناس الفتره اللي فاتت بتقول لك الفاير بيز ما بقتش مجانيه ومش عارف ايه. هي ما كانتش مجانيه من الاول، هي بتديك شريحه مجانيه، بمجرد ما تستهلكها يبتدي يحاسبك على اللي جاي. تمام، اتمنى دي تكون وصلت لكم. فبالتالي لو انت التطبيق بتاعك تطبيق بسيط، انت على الاغلب ممكن ما تطلعش بره الشريحه المجانيه، سواء في الاستورج 5 جيجا بايت او الفاير ستور. طبعا انت مش مضطر تدخل بيانات ولا اي حاجه، بتستخدمها بشكل مباشر على طول. معاك 1 جيجا بايت توتال، ومعاك ان انت تقدر تعمل 20,000 عمليه رايت في اليوم و50,000 عمليه رايت في اليوم والى اخره. دي الحاجات المتاحه ليك. طب عديت الشريحه دي بيبتدي يحاسبك. هو بقى بيحاسبك ازاي؟ فهو بيحاسبك وانت شغال، كل ما بتسحب كميه معينه او كل ما تعمل عدد ريكوستات معين يبتدي يحاسب. ممكن تقرا اكتر في البرايسنج هنا لو عايز تعرف التكاليف بالظبط. تمام، ودي نقطه مهمه ان انت تبقى برضو عارفها عشان تقدر تحسب التكلفه بتاعتك. يعني هنا هتلاقي قايل لك البرايس بتاع كل حاجه بالتحديد، فانت ممكن تشوف التكلفه قد ايه. انت طبعا بيكون عندك الاستخدام بتاعك عادي جدا، من خلال الفاير بيز تقدر تشوف الاستخدام والاستهلاك اليومي قد ايه، وممكن يزيد يبقى قد ايه. يعني دي حاجات ممكن تتوقعها، فبالتالي على الاساس ده ممكن تشوف البرايس بتاعك هيبقى عامل ازاي. فدي نقطه مهمه، نقطه البرايسنج. انت محتاج تفهم البرايسنج بتاع الفاير ستور ماشي ازاي والبرايسنج بتاع سوبر بيز ماشي ازاي. بس خليك مدرك ان الفاير ستور هو مجاني برضه، في شريحه مجانيه عاديه جدا، لكن بعض الخدمات اللي فيه لازم تدخل ايه؟ لازم تدخل بيانات الدفع الاول قبل ما تبتدي تستخدمها. دي نقطه. بالنسبه بقى لسوبر بيز، فهتلاحظ ان انت عندك البرايسنج هنا مختلف. هنا عندك شريحه مجانيه، بيدي لك في الشريحه المجانيه دي ايه بقى؟ 50,000 مستخدم. يعني انت ممكن يكون عندك على الاب بتاعك 50,000 مستخدم والدنيا زي الفل، مفيش حاجه اسمها ريد ورايت والكلام ده. مختلف عن الفاير بيز. الفاير بيز ان شاء الله لو عندك 1000 يوزر واحد بس، ال1000 يوزر عملوا مثلا اكتر من 20,000 عمليه رايت في اليوم، هيبتدي يحاسبك على العمليات اللي ورا كده. لكن هنا لا، هنا لازم يكون عندك 50,000 يوزر فيما
فوق عشان يبتدي يحاسبك ب $25 كل شهر. وبرده لو لاحظت معايا هنا بيدي لك 1 جيجا بايت فايل ستورج، عكس الفاير بيز هنا بيدي لك كام؟ بيدي لك 5 جيجا بايت فايل ستورج. فلنفترض دلوقتي التطبيق اللي انا ببنيه بيعتمد على الاستورج بشكل اكبر من الداتا، فبالتالي ممكن اميل للفاير بيز لان الفاير بيز مديني 5 لكن السوبر بيز مديني 1. شايف انت الموضوع بيختلف ازاي؟ فهي ملهاش قاعده، انت بتحدد الموضوع ده بناء على التطبيق بتاعك. الى جانب ان السوبر بيز برضو لذيذ في ان هو عنده تكلفه شهريه ثابته. انا هاخد $25 في الشهر لكن هيبقى عندي 100,000 اكتيف يوزر، عندي 8 جيجا بايت ديسك سايز بالبروجكت. هنا عندك بعد كده 100 جيجا بايت فايل ستورج. بص نقل من 1 جيجا بايت ل 100 جيجا بايت فايل ستورج، وبعد كده بيبتدي يحاسبك برضو على كل جيجا بايت. شايف انت لو في اكتر من كده يعني. فالفكره كلها هنا ان انت بتشوف المناسب للبروجكت بتاعك. دي نقطه، يبقى دي اول حاجه بتعملها عشان تحدد انهي الانسب للبروجكت بتاعك. هل انا هستخدم سوبر بيز ولا هستخدم الفاير بيز؟ النقطه الثالثه بقى ودي الاهم اللي ملهاش علاقه بقى انا هستخدم انهي واحده فيهم، الا وهي طب هل انا دلوقتي لو البروجكت بتاعي بنيته باستخدام الفاير بيز معنى كده ان البروجكت ده خلاص ما ينفعش يتم استخدام اي حاجه فيه غير الفاير بيز؟ فانا حابب هنا اوضح لك نقطه بسيطه جدا. سواء الفاير بيز او السوبر بيز الاثنين مجرد سيرفيس جوه التطبيق. يعني ايه؟ يعني دي جزء صغير جوه التطبيق، تقدر تقول ان هو فايل واحد جوه التطبيق. الفايل ده انا ممكن اشيله واحط فايل سوبر بيز ابقى انا بستخدم سوبر بيز، اشيل فايل سوبر بيز احط فايل بتاع فاير بيز يبقى انا بستخدم الفاير بيز. فبالتالي دلوقتي ما تجيش مثلا، لان انا شخصيا قابلت الموضوع ده كتير، انا عامل تطبيق دلوقتي بنبني فيه اي كوميرس باستخدام الفاير بيز وخلي بالك برضو استخدمنا فيه السوبر بيز، بس بتجيلي اسئله كتير جدا طب يا باشمهندس احنا عايزينه باستخدام السوبر بيز. هقول لك مش دي المعضله، انا مش جاي اعلمك انك تستخدم السوبر بيز او الفاير بيز، انا جاي اعلمك ازاي تبني تطبيق كامل. انا دلوقتي لو رحت على التطبيق اهو، ده التطبيق بالفعل شغال، احنا بالفعل وصلنا لموضوع البيمنت اساسا، يعني خلاص يعتبر قربنا نوصل لاخر مرحله في الاب اللي هو عمليه الدفع. فدلوقتي بقى لو انا رحت مثلا على الفاير بيز، انا مستخدم الفاير بيز خلي بالك، بس انا عايز اوريك حاجه لطيفه جدا يعني عشان تبقى مدرك بس الموضوع ده. ادي الفاير ستور سيرفيس، دي السيرفيس بتاعت الفاير ستور خلي بالك، تمام. ودلوقتي عايز اعمل حاجه بسيطه جدا، كل اللي عايز اعمله ان انا اشوف الفاير بيز فاير ستور تم استخدامها فين. هتلاحظ معايا ان هو تم استخدامها في مكان واحد بس، يعني هو جايب لك طبعا الفاير ستور سيرفيس الفايل اللي احنا فيه اصلا، تمام. لكن بقى هو تم استخدامها فين؟ في لاين واحد بس. شايف في اللاين ده ليه؟ لأن هو مجرد فايل بس، ده فايل أنا ممكن في المستقبل أشيله وأحط فايل تاني مكانه واستخدم الفايل التاني. طبعا عشان تقدر تعمل كده لازم تكون كاتب الكود بتاعك بشكل سليم، لكن الفكرة كلها في إيه هنا؟ الفكرة كلها في هنا إن دي خدمة في التطبيق، لكن التطبيق ذات نفسه كل حاجة هي كل الكود ده هيفضل هو سواء أنا كنت كاتب فاير ستور أو كنت كاتب سوبر بيز، ده هو فايل بس اللي بتغيره. ده بالظبط اللي أنا عملت، أنا بالفعل كتبت الكود بتاعي في البروجكت ده بشكل يسمح لي ان انا بكل بساطه اقدر اسويتش لحاجه تانية، وعملنا كده بالفعل، عملنا سويتش للسوبر بيز ستورج. يعني كنا بنستخدم الفاير بيز ستورج، عملنا سويتش للسوبر بيز ستورج. يعني لو رحت دلوقتي اهو عملت سيرش على سوبر بيز ستورج هتلاقيها في المكان ده اهي، دي السوبر بيز ستورج اللي احنا بنستخدمها. بص لو رحت كده على فايل اسمه جيتد، في المكان ده انا بحدد انهي سيرفيس انا بستخدمها. بص بقى السهوله، انا دلوقتي التطبيق بتاعي بيستخدم سوبر بيز ستورج، بص فاير ستورج، دلوقتي التطبيق بتاعي بقى بيستخدم فاير ستورج. خلاص يعني دلوقتي حرفيا التطبيق بتاعي بقى بيتعامل مع الفاير بيز ستورج. هل في ايرور هنا؟ هل انت شايف دلوقتي ان في مشكله مثلا؟ هتلاحظ لا مفيش مشاكل خالص. ليه؟ لان السيرفيس دي مجرد فايل يا شباب، هي حرفيا فايل، الكود بالكامل مش معتمد عليها بشكل اللي هو حرفيا داخله في كل حته، لا طبعا المفروض الكود بيتكتب بشكل سليم يسمح لك ان انت بكل سهوله تنقل مثلا من الفاير ستورج تنقل على السوبر بيز ستورج. الكود ملوش علاقه بالموضوع ده. فما تجيش بقى دلوقتي لما تلاقي مثلا بروجكت مبني باستخدام الفاير بيز او مبني باستخدام سوبر بيز تقول لا انا مش عايز حاجه زي كده. فبالتالي اللي انا عايز اوصله لك دلوقتي انك ما تحطش تركيز كبير جدا على السيرفيس اللي انت بتستخدمها، لان كده كده الكود بتاعك المفروض يتكتب بشكل سليم زي ما انا عامل دلوقتي. يعني انت لو متابع الكورس ده هتلاحظ ان انا عامل كده بالفعل وطبقنا الكلام ونقلنا على سوبر بيز بكل سهوله ما فيهاش مشاكل، يبقى دي مش معضله. فبالتالي دي شويه نقط انا حبيت اوضحها. ليه؟ لان انت ممكن تعمل سكيب للتوتوريال
كويسه جدا لمجرد ان الشخص مثلا بيستعمل الفاير بيز مش بيستعمل سوبا بيز او العكس، مع ان ملهاش علاقه. الكود اللي هيتكتب ملوش علاقه بالسيرفيس، اللي هو اللوجيك في بناء البرودكت ده ملوش علاقه قوي بالسيرفيس. السيرفيس تقدر تعتبرها فايل اساسا موجود وخلاص. بس كده، دي مجموعه من النقط كنت حابب اوضحها عشان كانت بتجيلي اسئله كتير جدا بخصوص الكورس. يعني بالفعل عامل كورس اي كوميرس بنستخدم فيه الفاير بيز واستخدمنا فيه السوبا بيز، فكانت في شباب مقلقه ان احنا بنتعامل مع الفاير بيز مع ان ملهاش علاقه. لو اتفرجت على الكورس هتفهم الكلام ده. طبعا حاليا في خصم بالفعل بيصل تقريبا ل 90% موجود على الكورس، مستمر لحد يوم 10. هتلاقي لينك الواتساب في الديسكربشن لو حابب تشترك يعني في الكورس. وبس كده الفيديو انتهى. ممكن بقى تقولي في الكومنتس انت بتحب تستخدم انهي اكتر، هل بتحب تستخدم الفاير بيز ولا بتحب تستخدم السوبا بيز، وقولي رايك عامه في الموضوع. بس كده يكون الفيديو ده انتهى، واستناك الفيديو الجاي ان شاء الله.